ركب مهندس زراعي الحافلة، وجلس بجوار فلاح طيب، ولاحظ أن بين رجليه كيسا، كل فترة يحرك الكيس بين رجليه ثم يهدأ، فأثار ذلك حفيظة المهندس، فسأل الفلاح: ماذا تفعل؟ قال له: إن بين رجلي كيسا فيه فئران، آخذها معي إلى مركز الأبحاث، وكل فترة أحرك الكيس رويدا حتى تبدأ الفئران بالمصارعة مع بعضها، وتتلاعب وتتلاطم، ثم تهدأ، ويأخذ كل فأر مكانه ويعرف من حوله، ثم أعيد الكرة عليهم حتى أصدمهم ببعضهم، فيتشاجروا ويتزاعلوا ويتقاتلوا، ثم يهدأوا، وهكذا أصل إلى المركز ومعي الكيس سليم. فسأله: لماذا تفعل ذلك؟ فقال: أشغلهم بأنفسهم حتى لا ينشغلوا في كيفية قضم الكيس والخروج منه. نعم يا سادة، لنعي ما يحاك لنا من مكر الليل والنهار. نعم يا إخوتي، إن لم يكن ظهرك منحنيا فلن يستطيع أن يمتطيه أحد. لننشغل بعدونا عن الانشغال بأنفسنا. تأبى الرماح إذا اجتمعن تكسرا، وإذا افترقن تكسرت آحادا.